السلام عليكم ورحمة الله. دونك غادي ندوزو للتروازيامون، ماشي دوزيامون، هنا نديرو تروازيامون. برومييرمون شفنا لي كوانتا دو بلانك، دوزيامون شفنا ليفي فوتو الكتريك، تروازيامون غادي نشوفو ليفي كونطون. هاد ليكسبيريونس تدارت في 1923. الوغ دابا شنو غنديرو؟ غادي ناخدو واحد الالكترون غادي نضربو بفوتون. الفرق ما بين ليفي فوتو الكتريك و ليفي كونطون كو في ليفي فوتو الكتريك هذاك الالكترون كان كيابسوربي لو فوتون، داكوغ، و هذيك الانرجي كيحولها لينا واحد الانرجي سينيتيك. سي كلير. دابا بالنسبه ليفي كونطون غنشرحها لكم بالبلياردو. كلكم كتمشيو للبلياردو تلعبوا. الوغ منين كتشد مثلا كتبغي تكاسي، فاش كتضرب البوشون مع واحد الكره حمراء كيديفيو بجوج، داكوغ. البوشون هو لا لوميير، هو هاد لا لوميير اللي غنسميو لو فوتون انسيدون، هو هذا. دونك غنحاول نديرو بالزرق، داكوغ، باش يبان لكم بيان. غنديرو بالحمر. دونك هذا هو لو فوتون انسيدون. لا هادشي ما كاينش البيض ما غاديش يبان، مي ماشي مشكل. هذا لو فوتون انسيدون ها هو. دونك منين كتضرب نتا البوشون، داكوغ، فالكواري بجوجهم كيتفرقوا. الوغ هذيك الكره الحمراء هي الالكترون، دونك غيديفي بواحد لونغل الفا، و لو فوتون هذا il s'appelle لو فوتون اشمي، داكوغ. دونك هنا سي هنايا لو فوتون انسيدون عنده او غاما، كنسميو او غاما. دونك هادي سي او غاما، لينيرجي او غاما ديال الفوتون ايكال اش نو، داكوغ. هنا اش غيكون عندك؟ سي غادي نسميو او غاما زيرو، داكوغ. سي او غاما زيرو اللي غيساوي اش نو زيرو، وهذا سي الالكترون ليبر، داكوغ. هذاك الالكترون اللي كيمشي بواحد الانرجي سينيتيك. سي كلير. دونك في هاد ليفي كونطون شنو كتكون عندي؟ كتكون عندي ديفوزيون، داكوغ. سي اون ديفوزيون d'un photon incident d'énergie. دونك حاولوا تقلبوا هنا، تخليو هذه نو، داكوغ، وهنا ديرو نو زيرو صافي. دونك هنا سي او غاما زيرو، هنا نو زيرو، داكوغ. انسيدون دينيرجي او غاما زيرو اللي كتساوي اش نو زيرو، سي كلير، sur un électron libre, sur un électron libre. فوالا. دونك اول حاجه كندير لا كونسيرفاسيون دينيرجي و لا كونسيرفاسيون دو كونتيتي دو موفمون، داكوغ. لا كونتيتي دو موفمون هي بي كتساوي 1 فوا في، سي كلير. دونك اول حاجه شنو غنديرو؟ لا كونسيرفاسيون دينيرجي. يلا دونك غادي نكتبها بالزرق. دونك نشوفو لا كونسيرفاسيون دينيرجي. D'après la conservation d'énergie, je l'ai dit, voilà. Donc tu peux mettre avec. D'après la conservation d'énergie, on a donc E et le photon incident, c'est E gamma 0 égale E gamma plus شنو plus l'énergie cinétique de l'électron. دونك هذيك l'énergie cinétique غنبدل لو سامبول غنرمز لها بالتي.
حيتاش لا بلوبار كاع لي ريفيرونس كيخدمو بالانرجي ماشي كتي. داكشي علاش درت انا تي. داكوغ تي ديال الالكترون سي كلير. دونك هادي العلاقه الاولى ياك. دابا غندوزو لا كونسيرفاسيون دو كونتيتي دو موفمون. قلت لكم لا كونتيتي دو موفمون راه هي بي ايكالا ام فوا في. دونك هنايا راه عندنا واحد لا كونتيتي دو موفمون غادا بحال هكا سي بي غاما زيرو. داكوغ هادي سي بي غاما وهادي لا كونتيتي دو موفمون ديال اش ديال الالكترون بي او بي دو الالكترون. يلا دابا غادي ندوزو لا كونتيتي دو موفمون. فوالا دونك سير معايا لا كونسيرفاسيون داكوغ دو كونتيتي دو موفمون. سي كلير. يلا جي معايا نبدا لك لا كونسيرفاسيون du quantité de mouvement. Donc, d'après la conservation de quantité de mouvement, là je l'ai dit, je mets là, donc d'après la conservation du quantité de mouvement, on a P gamma 0 égale P gamma plus P ديال الالكترون. داكوغ من بعد كنمشي كندير لا بروجيكسيون. فاهمين؟ دونك كندير لا بروجيكسيون سي كلير. دونك نجبد بي غاما و بي او و بي غاما زيرو. اليزي. دونك شنو كتلاحظ؟ البي غاما غادا مع الاكس ياك. دونك غادي سويفون اكس افيك شوف معايا لا كونتيتي دو موفمون. دونك بي اللي ما بغيناش البيسي بدا كيتسطى. اللوجيسيال شارينو بالفلوس باش ما يبداش يمرض علينا. اليسي دونك افيك او ارجع بي غاما زيرو ايغال. دونك كنلاحظو هي بي غاما سويفون اي ياك. دونك هي بي غاما زيرو غادا مع من غادا مع الاو اكس. اجيو معايا نشوفو الاخرين. داكوغ دونك غندير لا بروجيكسيون. دونك بالنسبه لا بروجيكسيون ديال الاولى غادا تكون كوس تيتا اكس بلس سينوس تيتا ايغريك. داكوغ والثانيه غادا تكون كوس تيتا كوس في اكس موان سينوس تيتا ايغريك. راه لا بروجيكسيون جو بونس ما غاديش تلقاو فيها مشكل. سينو اللي ما فهمهاش نشرح ليه لا بروجيكسيون لا ديمونستراسيون كاع ما عندناش مشكل. يلا دونك بي غاما ايغال. دونك غتكون هي بي غاما فاكتور كوس تيتا اكس زائد سينوس تيتا او يغريك. داكوغ يلا دونك فوالا. بالنسبه لبي ديال الالكترون بي ديال الالكترون ايغال غتكون هي بي الكترون فاكتور شنو لقينا هي كوسينوس في سويفون اكس موان
sinus phi suivant à y. Voilà. Donc après كنجي كندير la projection على هذوك les deux axes. مفهوم؟ كندير la projection على هذوك les deux axes. C'est clair؟ يلا projection نمشيلو يلا نديرو لكم قوس قزح. projection هذا ملون موالو عرفتي بحالاش بحال هذاك الخريطة هذاك هي انا خصناش نديروه ياك عرفتو علاش خاصو شي يدار راكم عارفين يلا دونك projection selon les axes OX و Y داكوغ دونك غنديرو لا projection نبداو بلا projection الاولى لا projection selon OX دونك اش غندير لا بروجيكسيون سولون اكس شنو غادي نلقى يلا اليسي دونك غادي ندير الاسقاط على لو اكس سيتادير اش غيكون عندك غنلقاو بلي بي غاما زيرو داكوغ دونك اش بقى عندك هنا سي بي غاما مفهوم يلا قبل ما ندير لا بروجيكسيون على لاكس دي زيكس نحاول ندير لا سوم ندير هاد ليكواسيون الاولى زائد الثاني زائد الثالث صافي فهمتوني شنو غندير ياك نحاول ندير لا سوم ديال ندير لهم لا سوم داكوغ دونك لا بروجيكسيون سويفون اكس غادي نلقاو بلي بي غاما زيرو اش غادي تساوي غادي تساوي بي غاما كوسينوس تيتا هادوك لي تيرم لي سويفون اكغيك غادي نمشيو للزيرو زائد بي او داكوغ كوسينوس في فهمتوني شنو درت يلا من بعد غادي نديرو بروجيكسيون سيلون او يغريك جمعت عاد درت لا بروجيكسيون ربط شويه هادي projection selon OY là donc je غيكون عندنا في لا projection selon OY donc دابا ندير OY غنلقاو بلي زيرو ايكال دونك غتلقاو بلي زيرو حيت هداك التايم غيمشي للزيرو داكوغ غتساوي لك بي غاما سينوس تيتا moins P, la quantité de mouvement de l'électron, sinus phi. C'est clair? Donc j'espère qu'on a تشي واضح مفاهمين مش مفاهمين ياك يلا دونك قبل غنحاول نسمي هاد لي غولاسيون داكوغ دونك هادي غنسميها واحد وهي هادي غادي نعطيها donc هادي سي 1 ها هو دونك هادي سي 2 ها هي ندوزو ل 3 هي اللي غتكون لتحت هي هادي فوالا دونك هادي سي 3 ها هي داكوغ دونك دابخي ال 1 شنو غادي يكون عندي يلا دونك دابخي ال 1 تبع معايا في الاخر نقولك علاش كندير هاد الحساب كامل غادي تعرف علاش دونك دابخي ال 1 عندنا بلي نلقاو بلي بي ديال الالكترون اش كتساوي نورمالمون لوحو هداك الكوتي الاخر باش تبقى عندك بي غاما زيرو موان بي غاما ياك داكوغ دونك حسبوا لي عافاكم لا نورم او كاري دونك كنحسبوا لا نورم او كاري ديال بي ايكال دونك او كاري بيان سور دونك شنو عندك غتولي عندك ايدونتيتي غوماركابل سيتادير غتكون عندك بي غاما زيرو او كاري موان جوج بي غاما زيرو
fois P gamma, d'accord, plus P gamma au carré, d'accord. Donc je prends c'est plus P gamma au carré. دونك نحيد الفيكتور، نقدر نحيدو، عندي الحق نحيدو، دونك نقدر نحيد هذا. دونك اش بقى عندك بي غاما او كار. سي كلير فاهمين؟ دونك هاد لو برودوي سكالير هذا شحال غيساوي لك؟ دونك هنا غتساوي لك جوج لا نورم ديال بي غاما زيرو فوا لا نورم ديال بي غاما في كوسينوس تيتا، ياك؟ سي ان برودوي سكالير. دونك اش غيولي عندك؟ سيتادير اش غيولي؟ سمحوا لي كنضرب شويه لانه عيان، دونك راه الاخر ديال النهار. اش غيكون عندنا هنايا؟ دونك غادي تكون عندنا لا نورم ديال بي اللي هي بي او او كاري، شحال غتولي كتساوي لك؟ راه غتساوي لك بي غاما زيرو او كاري زائد بي غاما او كاري زائد جوج بي غاما زيرو بي غاما كوسينوس تيتا. دونك هنا لقيت واحد لوطخ ريزولتا، داكوغ؟ ها هي غادي نونكادريها. هادي شنو غنسميوها؟ غنسميوها 4، ليكواسيون 4. متفاهمين؟ دونك دابا غندوز غندير ليتود غولاتيفيست. دونك هاد العلاقه اللي غادي نعطيكم غادي نمونطري عليها من بعد، ماشي في هاد لا فيديو، ما بغيتش نكثر عليكم، داكوغ؟ غادي نمونطري عليها من بعد. فاهمين؟ انا كنحاول نحترم هذاك الكور اللي صيفط لكم مكتوب. يلا غادي نكتبو بلي دان نوتر كوتي، سيتادير غندوزو لا ميكانيك غولاتيفيست. دونك دان نوتر كوتي la conservation d'énergie s'écrit avec les expressions relativistes. Avec les expressions بالنسبه لهاد لي زيكسبرسيون غنديمونطري عليهم، انكم خاصكم تعرفوهم حيت عندكم مشكل في لا ميكانيك غولاتيفيست، داكوغ؟ لا فيزيك غولاتيفيست او بيان ليتود غولاتيفيست عندكم فيه مشكل، ماكش عارفوش ديروه لانكم ما قارينوش، داكوغ؟ دونك غولاتيفيست غنحاول نديرها بالحمر لانها مهمه بزاف، غندير فيها فيديو هنايا، نقدر ندير فيها شابيتر كاع. غولاتيفيست راه كاين اللي ما كيقراهاش على الماستر، داكوغ؟ دونك ليتود غولاتيفيست غادي نلقاو بلي شنو قلنا؟ لا كونتيتي دو موفمون هي، داكوغ؟ كنعرفو بلي لا كونتيتي دو موفمون هي ام فوا في، داكوغ؟ دونك كنعرف بلي المهم ما غنهضرش دابا، لا كنعرف بلي بي شنو قلنا؟ هي ام في، داكوغ؟ مفاهمين؟ اولا ام سي او بيان ام فوا سي. دونك الى رفعت هذا او كاري او بيان ضربت في ام وقسمت على ام، داكوغ؟ دونك من الكونتيتي دو موفمون بغيت ندوز لينيرجي، دونك من لا كونتيتي دو موفمون بغيت ندوز انا لينيرجي، ياك؟ كنعرف بلي لينيرجي E هي M C au carré. C'est d'après la relation, la relativité d'Einstein. D'accord? أنا شنو عندي؟ عندي P égale M C. alors باش ترجع هذه إنرجي خاصني نضرب هنا في C ونضرب هنا في C. دونك كتولي عندك P C كتساوي M C au carré. D'accord? c'est-à-dire هذيك la conservation d'énergie غنكتبها en fonction de quantité de mouvement. يلا شوفوا معايا، دونك نتمنى تكونوا فهمتوا. شاولي عندنا الخوت، يلا دونك كتولي عندك بي غاما زيرو
fois C plus ME C au carré égale P gamma fois C plus la racine ديال PE au carré C au carré plus ME au carré C à la puissance 4. Donc هذه باش نشرح لكم واحد البوان. دونك هذه هي l'énergie initiale وهذه سي l'énergie finale. دونك بالنسبه لا ديمونستراسيون ديالها راه غادي نشرحها لكم في فيديو بوحدو. داكوغ دونك هذه غادي نحاول نشرحها لكم في فيديو بوحدو. دونك هذه سي l'énergie ديال لو فوتون انسيدون اللي هي بي غاما سي. ME C au carré c'est l'énergie ديال l'électron avant le choc يعني قبل ما يضرب ديال le photon في l'électron. d'accord وهاد les expressions c'est les expressions ديال l'énergie après le choc. donc هاد P gamma C هي l'énergie ديال le photon après le choc وهاد la racine ديال PE au carré C au carré plus ME au carré C à la puissance 4 c'est l'énergie de l'électron après le choc. c'est clair. دونك عندي وحده افون لو شوك وحده ابري لو شوك. في الاخر غادي نصيفط لكم واحد لو طابلو شارح فيه هذا الشيء. يلا بالنسبه لهذه لا ديمونستراسيون غادي نديرها بوحدها لانني كتعرفوني ما كنبغيش نعطيكم الحاجه وانتم ما عارفيناش منين جات. سي كلير. يلا دونك جبدوا لي عافاكم من هنايا بي او كاري. داكوغ دونك باش نطير الغاسين غادي نرفع هادشي او كاري. عرفتي شنو غنديرها بشويه باش ما نبقاوش نلعبو ونديروها بشويه علينا. يلا دونك غتولي عندك بلي بي غاما سي زائد ام او سي او كاري. داكوغ نلوحو هادي الكوتي الاخر سي بي غاما سي. داكوغ نلوحو هنا غتولي عندك موان بي غاما سي او كاري. اش غتساوي هادي؟ غتساوي بي او او كاري سي او كاري زائد ام او او كاري سي على بويسونس 4. داكوغ دونك انا شنو بغيت نديتيرميني؟ انا باغي نديتيرميني بي او. سي كلير او بيان بي او او كاري. داكوغ دونك اجيو معايا نحسبو بي او او كاري. يلا دونك سو كي امبليك تبقى عندك بي او او كاري سي او كاري ايكال بي غاما سي بلوس بيان غنجيب هاديك حداها. داكوغ نجيبو هاديك حداها سي موان بي غاما سي بلوس ام او سي او كاري لو تو او كاري. داكوغ موان شنو؟ موان ام او او كاري سي لا بويسونس 4. دونك شوفوا معايا هادي كيفاش غادي نحسبها الله يرضي عليكم. دونك غنعتبر هادي ايدونتيتي روماركابل مي اشنو عندنا؟ دونك هنا تبع معايا الله يرضي عليك مزيان. هنايا فين هي بي غاما زيرو بي غاما زيرو بي غاما زيرو هنايا هنا ما درتش بي غاما زيرو. دونك هنا سي بي غاما زيرو هنا بي غاما زيرو وبيان قلبتهم. اتون باش نشوف بي غاما زيرو فين نسيتها. الوغ سي بي غاما زيرو ايسي فوالا هنا. داكوغ فوالا هنا. دونك هادي غادي نعتبرها هي الأ. داكوغ وهادي غادي نعتبرها هي البي وغادي نخدم بليدونتيتي روماركابل ديالي العادي. سي كلير. دونك غيولي عندك شنو؟ غتولي عندنا بي ديال الالكترون او كاري فوا سي او كاري ايكال دونك ا او كاري شنو هي؟ غتكون عندنا بي غاما سي موان بي غاما زيرو سي او كاري ياك بلوس
2AB يعني جوج بلس جوج مضروبة في 1 فوا B. داكوغ، سيتادير جوج غتكون عندك B غاما زيرو B غاما C au carré. سي كلير؟ فاش في ام او ياك ام او دونك سي ماشي بصح هادي دونك ام او فوا سي او كاري. داكوغ، او بيان فوا سي ماشي سي او كاري غير فوا سي. داكوغ، درنا ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك ها هي ضربناها هنا، دونك غنزيد بي او كاري. دونك بي او كاري هي هداك لو تيرم، غيولي عندك ام او او كاري سي على بويسونس 4. داكوغ، ناقص شنو؟ دونك غنقصو منو ام او او كاري سي على بويسونس 4. هاد لو تيرم هذا دونك غيمشي ليا هذا مع هذا، شنو غيبقى عندك؟ دونك غتبقى عندك بي او او كاري فوا سي او كاري ايكال. الوغ اش غيبقى عندنا تما الوليدات؟ دونك هاديك سي او كاري نورمالمون غادا تخرج. داكوغ، ولا قبل نلوحوها لتحت ياك، نعاود نكتبها هادي، يلا نعاود نكتبوها سينو نقدرو نفاكتوريزيوها، المهم ماشي مشكل. دونك يبقى عندك بي غاما فوا سي موان بي غاما زيرو فوا سي لو تو او كاري بلس جوج. هنا سي لا شي، هنا كاين واحد ليرور هنايا، صحوا عافاكم صحوا هنايا، هنا راه جوج بي غاما زيرو موان بي غاما ماشي فوا، صحوا هادي جوج فاكتور بي غاما زيرو موان بي غاما، هنا بي غاما زيرو موان بي غاما. دونك هانتوما غير ديرو هاد ليدونتيتي روماركابل راه غادا تبان ياك، بلس دو فاكتور شنو؟ فاكتور بي غاما زيرو موان بي غاما ياك، مضروبة في سي او كاري فوا ام او سي فاكتور بي. دونك درتها غنعاود نكتبها فوالا. دونك غنختازلو بالسي او كاري مع السي او كاري، شنو غنلقاو؟ دونك اش غيولي عندي؟ دونك غنختازل السي كاري مع السي كاري، غيبقى عندي بي او ايكال شنو؟ دونك هادي غتسامبليفا، غتبقى عندك بي غاما موان بي غاما زيرو او كاري زائد جوج ام او سي فاكتور بي غاما زيرو موان بي. هاد ليكواسيون غنسميها ليكواسيون 5 وقيلا 5 وي سي ليكواسيون 5 هاي. دونك هادي سي ليكواسيون نيميرو 5. الوغ ديجا عندي بي او ياك، سيتادير 4 ايكال 5. شنو غنلقاو؟ دونك غنلقى بلي نحطو ديك ليغاليتي اللي عندنا، غنلقاو بلي بي غاما داكوغ موان بي غاما زيرو لو تو او كاري بلس جوج ام او سي فاكتور بي غاما زيرو موان بي غاما ايكال. دونك اجيو معايا نشوفو ليكسبرسيون الاخر باش نفكركم بيه. هو اللي في الربع، شفتوه؟ دونك بي غاما او كاري بلس بي غاما او كاري بلس 2 بي غاما. داكوغ، ياك بانت ليكم مفهوم؟ هو دونك هو هذا. الوغ هنا سي بلاشي اطون رجع، هنا كاين واحد الموان شي يلاه شفتها هي تزقلات لينا. دونك حاولوا تحسبوا غير بشويه عليكم. ها هو الموان، ها هو هذا. دونك راه ما شفتهاش صافي. هي دابا الحمد لله ملي رجعت. دونك اش غيبقى عندك؟ ايكال غتكون هنا سي بي غاما عندنا او كاري ياك زائد
بي غاما زيرو أو كاري ناقص جوج بي غاما زيرو فوا كوسينوس تيتا. داكوغ، سيتادير نحسب هاد ليدونتيتي روماركابل. دونك كتكون عندك بي غاما أو كاري موان دو بي غاما زيرو بلس بي غاما أو كاري plus 2 C facteur P gamma 0 moins P gamma égale P gamma au carré plus P gamma 0 au carré moins 2 P gamma 0 cosinus θ. D'accord? Donc il faut simplifier هادي مع هادي وغتسامبليفي هادي مع هادي. داكوغ، شنو غيبقى عندك؟ غتبقى عندنا دونك بلس موان مع الموان، دونك ماشي شي موان هنايا دونك مشات غاما بي غاما او كاري مع بي غاما او كاري بي غاما زيرو مع بي غاما زيرو. داكوغ، ها هي ماشي اطون دونك شي موان يمكن بحال تزقلات، كتبان ليا شي موان مزقول اطون. ماشي بلاتي نعاود الحساب هذا، ماشي نعاودو هاد السطر هذا غنعاودو ما عندنا باقيين هنا. دونك ليدونتيتي روماركابل هي دونك تبقى عندك بي غاما زيرو او كاري موان دو بي غاما زيرو بلس بي غاما زيرو او كاري بلس دو ام او سي فاكتور بي غاما موان بي غاما زيرو. اش غتساوي بي غاما زيرو او كاري. فوالا، دونك داكشي هو هذاك. الوغ داكشي هو هذاك فوالا سي دو ام او سي فاكتور دونك فوالا. دونك من بعد غادي نيجليجي واحد لو تيرم. فوالا هو هذاك ياك ما نسينا حتى شي اكسبرسيون. دونك كلشي هو هذاك. داكوغ، الوغ من بعد هاد لو تيرم هذا كنيجليجي هاد بي غاما زيرو كنيجليجي. داكوغ، دوفون هذا بيان سور هاد لو تيرم اي نيجليجابل دوفون هذا صافي. داكوغ، سيتادير ملي غنيجليجي هاد لو تيرم هذا دونك كنيجليجي هاد لو تيرم سيتادير بحال كنحيدو ما كاينش. دونك اش غيولي عندنا؟ كتولي عندك باللي جوج ام او سي فاكتور بي غاما زيرو موان بي غاما ايغال موان دو بي غاما زيرو فوا كوسينوس تاتا. داكوغ، هاجيو معايا باقي الحساب. يلا افيك، عرفت راسي طولت في هاد لا فيديو مي صبروا معايا. دونك افيك عندي واحد ليكسبرسيون. دونك غتقراوه غتشوفوا هاد لا غولاسيون في الترمو كريستالو مع البروف أميمة. سي لا غولاسيون دو بروغلي كتقول لك بلي بي ايكال اش سور لامدا. داكوغ، بي اتون لا هنا في هاد لو كا ما غنيجليجيش هاد لو تيرم. بلاتي هنا هاد لو تيرم ما غيكونش نيجليجابل. بلاتي سمحوا ليا. الوغ هنايا غادي نرجع لهنا غادي نفاكتوريزي بيه ما غاديش نيجليجي. دونك انا ما غاديش نيجليجي هاد لو تيرم حيتاش حسبتو دابا ما بقيتوش نيجليجابل. داكوغ، دونك غادي نفاكتوريزيو بيه نلوحوه الكوتي الاخر. دونك اش غتبقى عندك؟ غادي تبقى عندك جوج ام او سي فاكتور بي غاما زيرو موان بي غاما ايغال. دونك الا رحنا للكوتي الاخر نفاكتوريزي بيه غتبقى عندك بجوج بي غاما زيرو فاكتور ان موان كوسينوس. داكوغ،
1 موان كوس تيتا. فهمتو شنو درت؟ شديت هذا لحتو هنايا داكوغ وفاكتوريزيت سي كلير. دونك درت لحتو تما ودرت لا فاكتوريزاسيون داكوغ. دونك نحاول نخرج هاد الموا، نقدر نخرج هاد الموا، هادشي غيولي كيساوي جوج ام او سي فاكتور بي غاما موان بي غاما ايكال جوج ou bien moins جوج بي غاما زيرو فاكتور كوس تيتا موان زيرو، بيان خليو ان موان كوس تيتا صافي، خليو ان موان كوس تيتا مزيان بلا من يلا خليو ان موان كوس تيتا. ها هي دونك خلي ان موان كوس تيتا. Donc, P c'est H sur lambda. H c'est la constante de Planck, lambda c'est la longueur d'onde. 1 moins cos θ, la relation معروفة. Donc, on dirait la linéarisation. هذه sinus ou le bien 2 sinus au carré de θ sur 2. D'accord? C'est-à-dire, je vais vous le دونك كتولي عندك جوج ام او سي فاكتور بي غاما زيرو موان بي غاما اش غتساوي، وبيان نعوضو بي ب اش سور لامدا صافي، نعوضو بي ب اش سور لامدا داكوغ. يلا نعوضو على ذلك، حاولوا تعوضو. دونك اش غيكون تمسحي صافي الله يهديك. يلا دونك كتبقى عندك هنا سي اش سور لامدا زيرو موان اش سور لامدا ايكال جوج. دونك هنا سي اش او كاري غتكون داكوغ اش كاري سور لامدا زيرو فوا لامدا فاكتور ان موان كوسينوس تيتا. دونك هاديك لا لينياريزاسيون من بعد هذيك la relation, c'est pas la linéarisation, la relation entre cos et sin, on dira من بعد d'accord. دونك نحاولوا نوحدوا المقام باش بقى عندك جوج ام او سي فاكتور شنو. دونك هنا غتكون عندك لامدا اش موان لامدا زيرو اش سور لامدا زيرو ايكال 2 اش كاري sur lambda 0 lambda facteur 1 cosinus de θ. D'accord. Donc ce qui implique اشنو اللي عندك نفاكتوريزيو هنا ب h اش بقى عندك جوج ام او h فاكتور غتسامبليفيا هادي مع هادي داكوغ. اش بقى عندك h باردون اش بقى عندك لامدا موان لامدا زيرو سي لامدا موان لامدا زيرو. دونك غتبقى عندنا لامدا موان لامدا زيرو ايكال 2 h كاري فاكتور 1 موان كوسينوس ديال θ. داكوغ. نسامبليفي واحد الاش من هنا مع واحد الاش من هنا، شنو غادي نلقى؟ دونك غتولي عندك جوج ام او سي فاكتور لامدا موان لامدا زيرو ايكال حتى جوج تمشي داكوغ، حتى جوج تمشي بحالها غتبقى عندك ان موان شنو سي ان موان كوسينوس دو θ. داكوغ. دونك شحال هي لامدا موان لامدا زيرو؟ راه غادا تساوي لك هي ان موان كوس θ سور اشنو ام او فوا سي. دونك فينالمون شنو غنلقى؟ لا فارياسيون ديال لا لونغور دوند. دونك فينالمون on trouve que lambda moins lambda 0 اللي هي دلتا لامدا داكوغ اش غتساوي لك؟ عوض ليا
1 موان كوس تيتا بجوج فوا داكوغ. هنا كاينه واحد اش نسيت مكتبتهاش لان هنا كاينه اش داكوغ. هانتوما رجعوا، هنا كاينه واحد الاش، انا نكتبها هنا كاينه واحد الاش هاي. دونك دلتا غنعوض 1 موان كوس تيتا ب 2 فوا سينوس او كاري. دونك شنو غنلقى؟ غنلقى جوج اش سور ام او فوا سي سينوس او كاري ديال اش ديال تيتا سور 2 داكوغ. او بيان دونك نونكادري على هادي راه مهمه بزاف. كيقول لك عطاها ليا، يقدر يقول لك ديمونطري عليها، ها هي. دونك سي très importante de la relation. Ou bien يلا كثرت في هذا الفيديو شويه مي هذا لي في حيت نتوما كتبغيو بحال هاد الفيديوهات. دونك غيجي شي واحد يقول لي فيديو طويل غادي نتفاهم انا وياه داكوغ باش نكونوا واضحين. دونك دلتا لامدا ايكال 4 بي اش باغ. دونك انا نقول لكم هادي علاش سور ام او فوا سي سينوس او كاري ديال تيتا سور 2 ها هي. دونك كتقول لي كيفاش دزنا من هادي عوضت اش. دونك كنعرف بلي اش باغ هي اش سور 2 بي. دونك من هنا غادي تجبد لي اش غتكون هي 2 بي اش باغ. دونك غادي نعوضها غتعطيني 4 بي اش. سي كلير؟ جيسبر كو هادشي واضح، نتمنى يكون مفهوم داكوغ. فوالا دونك باش ما نكثرش عليكم بقات واحد لابارتي صغيره غادي نديروها من بعد. يلا هاكو هذا بون كوراج اي الله يوفق. شحال فيه هاد الفيديو، شحال فيه